جبت صندوق نشوف شنو ما بالحديقة، والله رخيص. شيع قلب والله عمي، كيف بدي اشتري؟ مسجلك يا بالقائمة، شنو تجيبه؟ هذا شيء حطونا على اللفات. هذا زيتون جبت لك، وهذا زاهي، كل قائمة ما عدا الفلفل والليمون غالي ب1500. هذا مشمش ب1500، شوف حلو تفضل. ما شاء الله، ذوق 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 ذوق. شلون مشمش؟ تعال قربي قربي. لقط لقطت لقط، هو لقط. قالت خالط اول شيء صغار، قالت هذا تعال خذ لنا لقط ب1500 على اللي بطينا اياه. قالت ها لا، طماطم اليوم 750. شنو؟ باذنجان 500 كيلو. شوفوا حتى ناعم مال دولمة جبت. وش ناعم؟ مال دولمة. انا لقيت الناعم. اوه انت اللي قلت لنا جبت عرموط، ادري بيك تحبين العرموط، وهذا ظل بس المن جايب عرموط يا قلت لما تحب العرموط 750. شلون ترى؟ هاي فلافل ما جبنا. جبت. ها؟ حلو. بامية كيلو ب3.5، فاصوليا ب2.5، خيار هاكم ثالث خيار. ها شوفوا بي ناعم وبي وسطان وبي شو اسمه 500، مو 500 عباس؟ إيه. 500 الخيار. عشان مضروبة حاطين اياها خرب يوم. البتيتا ب500، ماشي، الطماطم ب750، بس هذا شجر شجر، هذا شجر ب1000 والله. شلون تازه والله تفضل. 5 ب1000 دينار. بعد لا بعد الى وين؟ بعد همبرجر ها؟ واي هاي بصفر. ها؟ هاي بصفر. هاي همبرجر وهاي فلافل.